احنا سيدي كونينا الضالة امتى يمكن لينا نديكوفريوها؟ راه ماشي غير بالشوفه العين، راه كاينين شروط. اولا كنديروا واحد décoffrage partiel ولا جزئي من بعد 7 ايام. الى البيطون درنا ليه test وعطانا 70% ولا 80% ديال ال résistance finale ديال القدرة ديالو على التحمل والمقاومة، فمزيان. مثلا عندنا البيطون C 25 30، خصنا نلقاو على الاقل 17.5 ميجا باسكال، ولكن راه غير جزئي. يعني شنو؟ يعني les étais كيبقاو، ال chandelle ما كنحيدوش حيت الضالة هي واقفة، mais ما خصناش نشارجيوها. من بعد كيجي عندنا هذاك ال décoffrage النهائي كنحيدو فيه les étais chandelle من بعد 21 حتى 28 يوم، حيت كما كتعرفوا من بعد 28 يوم البيطون كيوصل لهذيك القدرة ديال التحمل النهائية، ال résistance finale. اذا حذاري décoffrer البيطون هو باقي jeune، هو باقي ما هازش راسو، حيت ممكن يوقعوا مشاكل بحال الدار ممكن دير الكرش ولا الله يحفظ يقدر تطيح، لا زربه على صلاح. ما تنساش دير like و subscribe و partager مع صحابك.